السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الضرن. الضرن سببه ميكروب بكتيري اسمه مايكوبكتيريوم توبركلوزيس. الميكروب ده بينتقل من الشخص المصاب للشخص السليم عن طريق الهواء، يعني عن طريق النفس، الرذاذ بتاع المريض، أو عن طريق الكحة، أو عن طريق العطس. فبينتقل هذا الميكروب. في بعض الأحيان ممكن ينتقل بطريقة غير مباشرة عن طريق استعمال أدوات مريض عنده ضرر، زي باستخدام الشيشة أو استخدام الملايات بتاعته أو استخدام البطاطين بتاعته. ده ممكن ينقل المرض. أيضا ممكن لو إحنا شربنا لبن غير مبستر أو غير مغلي ممكن نصاب بمرض الضرر. معظم الحالات أو 90% من الحالات بيجي لهم التهاب ضرني رئوي. من حوالي 10-15% بيجي لهم خارج الرئة. لو المريض ده اساسا دخل في جسمه الميكروب بيتصرف حسب مناعته. لو المناعة بتاعت المريض قوية بيقدر يتغلب على هذا الميكروب، وبنسميه ضرن خامل. لو المناعة بتاعته ضعيفة بيحصل ان الميكروب يعني ينتشر في الرئة، وممكن ينتشر في الجسم، وممكن ده يؤدي الى ضرن نشط. طيب، ايه هي اعراض المرض لو اصيب لو المريض ده جاله ضرن رئوي؟ المريض ده بيكح اكتر من 3 اسابيع، وبعض الاحيان بيبقى البصاق بتاعه معرق بدم، وبيجيله سخونية، تكسير في جسمه، فقدان للشهية، فقدان للوزن، نلاقي العيان ده عمال يخس، وفي نفس الوقت بيبقى عنده تعرق ليلي طول الليل، عمال يعرق، وبالتالي احنا ساعات نغير الملايات من كتر العرق الشديد بتاع هذا المريض. ولما بنبص في صوابعه بنلاقي ان في زي تورم في الاصابع، نسميه كلابينج، وده مميز للأمراض المزمنة بوجه عام. طيب، بالنسبة للمرضى دول، احنا لما بنشك فيهم بنعمل اختبار للبصاق. ناخد عينة من البصاق نشوفها، نفحصها تحت الميكروسكوب، وفي بعض الأحيان بنعمل مزرعة لهذا البصاق، وبنعمل أشعة على السطر، أشعة سينية اللي هي الإكس راي العادية، أو أشعة مقطعية عشان يعني تديني تفاصيل أدق. طيب، بالنسبة للشخص اللي عنده ضرن خامل بنكتشفه ازاي؟ بنكتشفه بان احنا بنعمل اختبار توبركلين اللي هو اختبار الجلد، وفي بعض الاحيان بنعمل اختبارات في الدم اللي هو الكوانتيفيرون تي بي جولد. طيب، بالنسبة هل مريض الضرن ممكن يحصل له عدوى في العظام او في المخ او في الكلى؟ طبعا. الضرن مش بيصيب الرئة فقط، لا، الضرن ممكن ينتشر في كل اعضاء الجسم. يعني في عندنا ضرن في المسالك البولية، يعني ممكن المريض ده اساسا نلاقي ان في دايما عنده حرقان ومشاكل في البول، وممكن ينزل دم في البول. ممكن نلاقي ان المريض ده عنده صداع شديد في الراس، وممكن يحصل له زي دوخة او غيبوبة، ونكتشف بعد كده ان هو عنده التهاب في الأغشية السحائية نتيجة الضرن. ممكن ايضا ميكروب الضرن يروح للعظام، وده ممكن يؤدي الى ان الفقرات بتاعه الظهر ممكن يحصل فيها تشوه، اللي احنا بنسميه بوتس ديزيز. وممكن يحصل له يعني بياكل هو في المنطقه بتاعه الفقرات، ممكن يؤدي الى ان الشخص يحصل له تقوس في العمود الفقري. بردك ممكن يؤدي إلى التهابات في الأمعاء، ونسمي ده أساسا ضرن في الأمعاء أو في الغشاء البريتوني. إذا ميكروب الضرن ده ممكن يصيب أي جزء في الجسم. طيب، هو ميكروب الضرن ده أساسا
مين اللي بيصاب بيه او امتى بيحصل له نشاط؟ لما الشخص ده المناعة بتاعته بتقل، زي الناس اللي هي عندها اورام او بتاخد ادوية مثبطة للمناعة، او الناس اللي عندها سكر مش متظبط، او الناس اللي عندها ايدز. المرضى الايدز معرضين اكتر ان هم يحصل لهم ضرن نشط، وخصوصا بيحصل لهم هذا الضرر خارج الرئة أكتر كمان، يعني في الرئة وخارج الرئة معرضين ليه، لأن المناعة بتبقى ضعيفة جدا عندهم. نفس الحالة بالنسبة للناس اللي بتاخد كورتيزون. الكورتيزون بيقلل المناعة، وبالتالي فهم معرضين أكتر إن هم يحصل لهم ضرر نشط. ايضا الناس اللي عندها فشل كلوي معرضين ان هم يحصل لهم آه، آه، ضرن نشط. بردك الناس اللي هي عندها اي مشكلة مزمنة ممكن تؤدي الى ضعف في المناعة، فبنلاقي ان الضرن يتحول من خامل لنشط. طيب، ازاي احنا نعمل وقاية لهذا المرض؟ اولا نبتعد عن هذا، زي في شخص مثلا مصاب او كده، يبقى انا هبتعد عن هذا الشخص المصاب. ابتعد كمان عن المناطق الزحمه عشان ما اعرضش نفسي لخطر حد يكح او حد يعطس. في نفس الوقت بنعمل توعيه ان مفيش حد يبصق على الارض، ولازم كل الناس تستخدم مناديل ورقيه وتتخلص منها بطريقة آمنة، خصوصا الناس اللي هي بتكح أو بتعطس يتخلصوا من هذه المناديل بطريقة آمنة. طيب، عدم استخدام أدوات الغير. طبعا ممنوع إن أنت تستخدم فرشة سنان بتاع شخص آخر، أو إنك أنت تستخدم أدواته الشخصية، لأنك أنت بتعرض نفسك للخطر. ونلاحظ دايما إن ميكروب الضرن ده بيجي في المناطق المزدحمة، المناطق العشوائية، المناطق اللي هي الفقيرة. ليه؟ لأن بيبقى فيه كثافة سكانية عالية، فالناس معرضة أكتر إن هي يعني يبقى فيه ازدحام، وبالتالي المريض بيكح، فممكن أي حد يلقط منه هذه العدوى، لأن المسافة ما بين الأشخاص بتبقى قليلة. وطبعا الناس الفقراء دول عادة التغذية بتاعتهم ما بتبقاش كويسة، وبالتالي هم معرضين أكتر إن المناعة بتاعتهم بتبقى ضعيفة، وبالتالي بيصابوا بمرض الضرر. طبعا ما ننساش الناس اللي بتشرب كحوليات، الناس المدخنين دول برضك معرضين للضرر. فطبعا احنا اساسا بننصح هؤلاء الناس بالابتعاد عن العادات الصحيه، العادات الغير صحيه اللي هي التدخين وشرب الخمور وكده، لان ده بيضعف من المناعه بتاعتهم. النقطه الثانيه اللي احنا عايزين نتكلم فيها بالنسبه للعلاج بتاع هذا المريض. العلاج بيستمر عده شهور، يعني بياخد المريض اللي هو عنده ضرن خفي، بياخد دواء واحد بس فترة صغيرة مش فترة طويلة، عادة أقل من 6 شهور. أما المريض اللي عنده ضرن نشط ده بياخد حوالي من 6 شهور فأكتر. بنديله 4 أدوية في أول شهرين، اللي هي من أشهر هذه الأدوية اللي هي الاي ان اتش والريفامبيسين والبيرازيناميد والايسامبيتول. وبعد كده بنستمر 4 شهور تانيين على الاي ان اتش والريفامبيسين فقط لا غير. في بعض الانواع من السلالات بتبقى مقاومه للمضادات الحيويه، وبالتالي احنا بنديها علاجات تانية بتبقى على حسب المزرعه بتاعه المريض. بنشوف انهي مضادات حيويه مناسبه ليه، وفي بعض الاحيان بنلجا ان احنا نديله من 18 شهر ل 24 شهر، اللي هي الحالات الخاصه اللي هي مقاومه للامراض. ارجو ان كنتم تكونوا استفدتوا من الفيديو. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.